ذي الشتوى يسهر سين شلي عدياكين أقفاجو رحبان ضوان ذي المرصى المجاهدين شلويتي دي حران الشحنة من واسير وين شلويتي دي حران الشحنة من واسير وين Azul flawen, ansuf yiswen, bonsoir tout le monde. Azul akk wid i ɣad isellen ass-a, ass-a tadwilt-nneɣ tidna wis teqbaylit. Ala ktisna thana nxedm akka di الميديا-nneɣ نسيت-nneɣ لافونغارد d'Algérie. Akken twalfem yid-neɣ, donc à chaque fois ad neɛreḍ yiwen neɣ aṭas العباد باش كنهضر في السوجي اللي يشدن سواء على السرسي سواء الامور تمورت للجزائر. واش ما نهضر سمرت في القبايلات بالك انت ودانيك يسوجيني كاع دانيك تموت القبايل ديريكتومون دونك ايك نتزرا موسنا كي توغن يغالد ووال يغالد الديبا غاف ثمورت القبايل ثمورت القبايل توطا كيدا كوم بارتو نوتامون سي لي راسي سي اكويدي اسني تشابهن مي نكوني ذي الكادرا كي ينظرونا كثورا نبغى نوي اول في ثقمات امكاني لي اونصومبل في الفيفر اونصومبل امكثلا ذا شوت لا ديفيرسيتي سمعتني لا ديفيرسيتي اللي عندي تموت الجزائر تموت القبائل ذا شوت ومخ نزمان اني يدير هذا العباد يغي يجمع ثمورت اني يدير سن تسلويث تسيري هسا دونك كنهضر في سوجي مسيحيين دي ثمورت القبائل نا دي ثمورت الجزائر سمثا نزار امخلان ذي امخعاشن ذي ثمورتنا اشوثني غفلان اشوثني وغور نسعان ومخعاشن ثديني الدين سن ناثين تمسيح تنسن ذي ثمورتنا باش كنا نهضر في سوجا كيفيدامون الا قد ناوي يون سبوخام السيدنا حنفي يدري ذنتسا ذا باستور نا ريسبونسابل ليغليز ادفونتيست نا من قاره بروتستانت اللي تموت في الجزائر سن حنفي يزول فلاك الزول إجماع مزيان الميرث غف العرفة داكلاك alors juste pour une petite précision je suis responsable de l'église adventiste différent du courant protestant mais كثمرت تزدايريت عند l'église protestante وحدث l'église adventiste وحدث مشارك كوطاس نتنقيضين كويا ينبذوا اولي مالا في ثريري ثاكي يقدر اذا كان بغا نزر دابور دونك بغا نزر بالك دا سقسيام زوارو ذا شوش لا ديفيرونس ايغر دي تموت الجزائر قوى ليغليز بروتستانت بارابور دوطر ايغليز كاثوليك ناثيه وذا شوش الا شو مخالف ومقارا ديك قلان قال دونك ليغليز ادفونتيست ليغليز بروتستانت لكن بالنير فريمون غير انا نفرض داخل الكورون بروتستون نفرض داخل لان كلكو لان كاين خيرات نقيضين كان كاينين هيد المخالف يسن وتاكي تا مسيحيت باسكو تا مسيحيت ولا اون سيرتان ديفيرسيتي عندها مون مفهمه في خيرات نقيضين ماشي سي با لا فين دو موند كل يوم فريمون هيت هذه ليا كاينين ديال اللي هو كان غادي يخدم لو جروب ويكيني الا مزروي هيت غافين يعنان لو جور دو
تزابليت يعني دو كولت العباده ومع هذا راه يسن ايتو نظمي تخنق الديمونش نقارد السبت ايتو يا كالكو بوين كيكينا كثيره ما زعما d'interprétation مخالفه السن مي ماشي بالحاجه سامبرانت مي اون لا ميم بيرسبكتيف بريسك القديشنا يون انتو من بعد في تيريريت نستقسيني اي غير هكا هيث اطاس كويداك يتسن غير مسكيده مالا دينيغ مسكيده مع ناس ليغليز غير مسكيده بروتستانت ادفونتيست كيك تمورت تسدايريت نغت مناطق كينيا القبائل اكويت ايا كيني سي بلو عندنا عندها في مسكيده وين كاينه لي زيغليز كينيا ان سون بروش قربنت مليح غير السيتويان الجيريان غير القبائل و بوكو بلوس عندها ميم ثلاثه قبايليت سوا تخدم سوا طاس داخل تمسكيده ياكي اكويت القديش يدي شدن غير العباده غير الزاليوين اكد لي زاكتيفيتي من داك لاس داين توخدم من طاس ثلاثه تيمات وداين يجان طاس يبدانا فهمن ذا شو هذا الميساج وفاني ما نسن قربن غير وايا كينيا دونك تسمى كثير بالك دينا ثا الميرث ثم قران تميت قبل كان هذا عدي ريفنا باسكو خصوصا تطاس لي زيميسيون خصوصا لي ديبا ميم تخص لا فولونتي بوليتيك دونك ديجا ويدي تفهم ثمور تكنا هذه لي ان ديبا ودبنت لي مينوريتي ودبن ديفيرسيتي اللي ثمورتينا هنا دونك خصوصا لي ديبا هكا في الفيفر انصامبل في لي مينوريتي اللي عندي ثمورتنا يا لو كرثت نسين نزرم كلنا مكعاشن اكن موا بالك هذه ليست ان بريمي با العباد بد نقرر الكادر نتقمت وهذه قدر وهذه قدر لا ديفيرونس يقلا نغدي دينيت الدينس مساعد الدينس مخالف مقدرا العباد قدنا ثلمث ميد اللي ناخذ ميث قبل الضرب يستقسينا نروح مزيان صرفه قدام دونك حنا في بعض الزرع امخلان امخعاشن المسيحيين دي ثمورثا كينا دونك ثمورثنا سو ذافوا كينا سلي لوا كي قلان دي ثمورثنا ذا غني لا بوبولاسيون نا غير لي بوبولاسيون ذا شو تسمعيش تو مسيحيين كيعاش الثورة يعني اني كان مازال مني اني يعني اونيت عندها ثودرت المسيحيت اهيث سكواسن 70 80 من كومباريتيد غادي سكواسن كاين كورا اهيث يا دي زاميليوراسيون يا دي شوز عندها الساكنين يون يزمر ديف كوزميس كاينين ذا مسيحيين ايتو سا بوس با بروبليم مي دا شو دانا لان تتصنت مناضين لا نطاس لمسيحيين تيديرن تا مسيحي دون لو سيكري توتال عندها مزمرنا راه ادفكنن لا يثواشو البنسن لا دك المكان نخدم نسن لا ديك تمتي نا لا سوسيتي بور دي ريزون اطاس عندها يزمر غادي يعيش ديسكريميناسيون يزمر غادي يعيش بيرسيكوسيون اي تو الور اطاس فريمون تحرزن اياكين انو ثاني كان و سا مو دون اون ايدي باللي ان فيت مازال سما ولا شتي اللي ياكيني ايوا كان ديبان يوم لا مسيحيه وسكيتي بعرف الله كما نكوني سيكوال نتساكوا ذاك كايني عندها اون سي جامي زمر سيدي سامي داك كنا خير كايني دائما نتحذر ايمان يوكل فوالا خاطر الخوف كاينه الا هادشي باين نزمر نفر اذا غنمرض يا كنا سورتو الخالات لا تلاوين اطاس تمنت ما مركز نسن وتعلم النار يبدو خاطر دانا سون با ماشي سيكوريتي هكاكا يقرا تماتنت عندها مثلا مسيحي فهي تزمر تعيش اون ديسكريميناسيون ما الخدمين سما خامين سما
تبغى يدينا بلي لانت كرانت مسيحيين جوجنت مي إرجاز سنتو زينار بلي مسيحيين أطاس نيوض تما نيوض على ميدان شتا يوث تسفر ثماسيح الناس أفرجاز الناس effectivement parce que elle n'ose pas le dire à ورجازيس نعرف كاين ثقاد ما في الدرياس تقعد on sait jamais parce que أكسخي حنا في دا شو ثقادم دا شو ثقادم داش نوث وعداو لا ديفيرسيتي كاين نوث وعداو نو قبايلي نو جزائري سلا ديفيرونس نس دا شو ثقادم كونوي الحاجه ثمن زوج سي لا مونتاليتي parce que il faut pas oublier la plupart des مسيحيين ماشي مكران تمورا عندها يكر dans une famille chrétienne لكن la plupart des مسيحيين جن ديانه عاودن ديانه نظر alors ساكوادن parce que normalement نكون اذا قلت ولينا اكيد ولين ما ذكرت سي تو الجيريان نا ذاك قبيليه c'est que automatiquement ديانا ينكتبان mais là وذاك avec le temps ils découvrent quelque chose d'autre alors ساكوادن la réaction العباد ايتو وذاين يدير انا تصل تذرين عندها نسني مسيحيين ils étaient marginalisés عندها تسوق هران عندها الانخرا يخدم نسن وهيث كيشكوني او موان دو تروا بيرسون عندها تسوق سن يخدم نسن في الجات وانشتاقينيا غاس ولا شكا كيك شوز دوفيسيال مي اوفيسيوزمون il y a beaucoup de choses après ولا شكا كاين تواحد تشتكي ما كاين لا اللاعبات المساكين سون ليميتي وزمينا هذا روحنا هذا الشتكين كاين سوسو من كان ايوا الزرقاء حنا في بالك من قبل نروح نسقسين نظن توجور دون سو كونتكست الزرقاء صمد دينين المسيحيين شحال وزيرا شحال لاند ابيباري اللي ثمورت القبائل شحال لاند ثمورت الجزائر وسك ونذا لاند ثمورت الجزائر دان باسكو اون ا توندونس ا شاك فوا surtout quand il s'agit d'attaque voilà d'attaquer par exemple كونوا ياك مي توجور تسالنتي دار ثمورت القبائل اما كان مسيحيين حاشا ثمورت القبائل ثورة ضمن كيا إمام زين دي الشيفرة كيا اوفيسيالمون ونسميرا خاطر الطاس يكتمنن يزاريب با اجوان درت يعني تمسكيديوين نروح نغار تمسكيديوين alors c'est que beaucoup qui évite انشتاقينيا لكن دعنا سارت مناطق القبائل عندها أطاس يكتمنا أطاس عندها وغن دي مسيحيين مي زمان هذاك دينا 48 ناك 4 غمار 8 كينا للجزائر أطاس دي مسيحيين ماشي القبائل عندها لا نشاويين لا وذاك العرب لا يمزافيين لا يعني هي الثمنات تفضل ديس المسيحيين باشو من ديفيرونس عندها المسيحيين اللي كذا يدير في شيمانيس قلوادنا قورقلانا كيران تمناضين عندها الا شويه كونسيرفاتيزم اي تو سي با فاسيل دانا عندها داير فيها هي داكا كثمنات داكا ورنا كثمنات قبيليت quand même il y a cette tolérance عند اللاعب يزاري صافيشي ملي اتصل تمناض اي تو زمرنا ضافيشي لي منسن ماشي دا ولا شي ولاش مي il peut pas se manifester زمرنا قلنا منسن باسكو دانا وكذن غف 40 سنه جوستومون هذا الهضره في الخفاكيه في كورني سام اسكو كورنا كي سام مولاي تموت القبايل باسكو انا طوندونس ادير باللي ثلا اللي ثلا يموت القبايل ثلا شويه ثلا اللي ثلا شويه لا ديمقراطيه الا كوميم
درت لين كولتور هكا دو ديبا كونتراديكتوار لي زيدي كونتراديكتوار نغض الصح ساعه يقولون لا تمرت القبائل هاي عن دوغري سمح لي كان لانت مناضين عند لو كان يغاليون لما ساحبنا هي تزمر ثواشو تيسات سمح ديكاس عند نظام من كليا نسا ساتاتاشمون على فامي ايتو يعار ماذاك لا يون يتواعزل ثواشوتيس ماذاك لا يون ثواشوتيس كوي تنكري تنعكري كاينه نسمح لي كان بايني قلنا نكتمو مام داك كتمناط تقبيليت داكينا كتودرين ايتو عندها تيواشولين تقومين يوراون السن عندها تمناسين تن عندها مثلا مدخل ما كاينه وث اللي دار دمي وث اللي دار ديالي ايتو هي كاينه كويس باين الا اون بو با كاشي اون زميرا نفري كاينه باين الا و سي كوا سي لا كوميونيتي كي ديسيد ماشي لا بيرسون كي ديسيد ممكن نزمرد نسفهم اني لا سيتوياسيون كاين دندقي اني وض ضحكون تزيك ساعة الجيران ذو زاين ساعة الجيران دي مسيحيين وممكن تفهموا ثلوفا كاين داني وضكا اني اذا مم دي تمورث القبايل ومد نقار تمورث نتللي تمورث نتوذوت مسيحي ولو فري منس دا شو غيصوضنا بكا ارث مسلتم تاكي شو غيصوضنا الحال اللي حاله مثيك écoute إلا قنا نفهم سويت الحاجة زيك مالا كاينين مالا دايرين المسيحيين ça veut pas dire بلي c'est un Algérien نا قبيلي généralement c'est un étranger نا وذاي un juif généralement c'est un étranger mais يعني فين يتشفير فين يغرير ايتو مثل à partir des années 70 les années 60 il y a un peu لان القبائل يكتوغالن المسيحيين mais atas عاشن dans l'anonymat atas عاشن vraiment marginalisé persécuté parce que ماشي بوسات ثقينة عندها القبائلنا يعرسن قبل ليديا كينيا بلي مي نا يلي مسامي يوغال مسيحي نا يوغال يبدل ديانا نا غومينرا نا ستاناغنوستيك اون فيت سوسد تغاوسايا كينيا صعار يوطاس هو كنا تقبلن بلي لان ويداك يجن ديانا وغنر ديانا نظر جوستومون نبغى نهضر في لا ديفيرونس كاين ميم الديانات باسكو وغورن لان ميم اللي تنسلمت كي لا ريليجيون ماجوريتير اللي تمرث الجزائر اللي تمرث بالك ميم اللي تمرث القبائل لان ميم وغورن بارفوا ميم داخل لي مينوريتي ريليجيوز داخل تنسلمت ولا كنقارن المالكيين كاين السنيين الا ماجوريتي مي الشيعة الإباضية الكركرية كي الأحمدية لانت طاس راني ساعة نقولن اسكو سمزر ذاك لي ريليجيون نظن نغ لي مينوريتي ريليجيوز نظن مام داخل تنسلم تا كتوحقر انت نيتي غير غورك يوثنت محقرانيت تحصل ما كن سعدام يوثنت محقرانيت نغ مخالفين في الله كاينه يعني زمرات حسبه بون مخالف و ميم طون ديوز خاطر quand on prive quelqu'un de يوكنا دي افيشي لا فوينس نا يوكن هذه براتيكي لا فوينس اللي كداين تبغوا تيلير اللي كداين تبغوا تيلير ايتو ما مدام فريمون ودك ضرر المضره اما يمدانن اذا كتزين نا اسمع يتسيبيرات je ne vois pas vraiment pourquoi هي كاينه هو اول كاع فيت كتزواره
même au sein du christianisme, il y a ce schisme. عندها أطاس نتمسكديوين أطاس لي زيغليز عندها ومع هذا النرى الواقد l'être humain الواقد أمدان en fait on est appelé à vivre dans la diversité. كل يوم نمشي تخمم كل يوم même le texte يتفك على l'exemple لنا نكون طبيب يعني même le texte on l'interprète d'une manière différente. زميرة أهيت كتشيني نتفهم لو التكست كاين كي نتفهم هكاكين كي نتفهم هكاكين اسمع راه ديال يكون نتفهم راه اش راه نخدم الا قن يقبل يعني الا قن كتشيني اس قبل أهيت كتشي تاخذ بريدي كي لو فيديو مي ابري لا شوز كي دوا فريمون لينيي غيرانا سي لو ريسبي ميوتوال اي تو الور ايا غينيا اني با بروبر يعني رويت مثلا نسلمن عندها وفند لان لي ديفيرونس ميم يرانا نكون سي مسيحي ان كي ابري اسمع راه باللي يون il a du mal à afficher sa foi même au sein يعني دياناني بين راس حسفل et tout parce que n'importe quel livre n'importe quelle ديانه وثلا بالك d'une personne اللي تلحو راك تبغى. Justement, بغض ولا شوية على l'histoire أرسام زروي بزرع ذي ثمرث فريق ثقافة لان ويدي زدان دينا سي دي بايان بايش مد ثو ذيث دونك ثهو يهودي دوغان دي يهوديين ايفيدامون قيمن كرا دي لي كروايونس نسنا الاولني وبعد تسد مسيحي وبعد تسد نسلمت يري حال دوبوي ايميرنا راسا اما كنت مسيحي ما نقول هضور كسماك سلاس ما دين وغالند دي مسيحيين سي كوم سي ولا انا راه دي مسيحيين افون سي كوم سي ولا شي مسيحيين افون دي ثمرت الجزائر مسيحيين الا ما قبل ذيو ذاني الا ما قبل لان نروح الديانه نسن باسكو ثلاث وغال دي ثمرت الجزائر ثلاث لا ريليجيون ماجوريتير تنسلمت امك يعني تبدل دونك دي فرق توقفها تغال لا ريليجيون ماجوريتير تغال تنسلمت وروح انت ثياب اي كاع من انسان افضل خاطر مرض لي بيليي دو كيدورا هي يهوديت الجودايزم مرة المقلر مزروي il y a pas une théologie ou une théologie qui est propre à l'Afrique de l'Afrique du Nord. Mais مرة ضمض مسيحيت quand même les piliers de la pensée chrétienne l'un trois grands théologiens مضمن Cyprien مضمن Tertullien مضمن قران مسنا كويس أوغسطين déjà le nom Augustin معناه صدام قران et tout les Augustin il est la référence du catholicisme il est la référence de la chrétienté à l'Occident عندما تدير et tout وكاين مرض بلا يلوك سوق هراس باللي يقدش كفرق نوقافا سي ان كرون ايتو ماشي كان مسيحي ميم لا فيلوزوفي سي ان فيلوزوف دانا دوكو كومون اكسبليكي باللي نكونيا ادنينيا باللي نوغال دي مسيحيين باللي هيثون تفرارا بريد جدودنا مي ويقدانا جدودنا ويقدانا نداغي نتفرق نوقافا et tout c'est des monuments de la pensée chrétienne et même de la philosophie et tout madame Tertullien qui a inventé plus de 900 mots en latin dans la théologie le mot trinité c'était des gwyn et tout alors quand même il y a une certaine richesse c'est un honneur inconnu. C'est un patrimoine normalement un مقل اياغينيست مغلي فوالا اياغيني داك الروج الى دجان ام بعد امشي تنقر اياغيني عند الحاجه فريمون يقعر اسيد نكسبليكي مي دائما نقارض
يوكن اتنقر الحاجه يوكن اتنقر ديانيت ناخره كاينيا ولاش نقديش ستوثليثنين داك الناس الوغ لي غرون تروا غرون تيولوجيان كاينين كو جو فيان دو سيتي دو بدر هكا كتبنا كويس في اللاتينيت كتبنا كويس في اللاتينيت ودجينا كيكرو كروج استمازيغت اي تو بيان كو à l'époque ني عندنا il y a les donatistes qui étaient un courant au sein du christianisme mais مخالفين خدمن نثنيا استمازيغ mais avec le temps كلشي امزون ينقر اكويث ذا شو امزروي ساكينيا ماشي داينا راه ينكر ساكي ما نروح كان غير تيبازانا غير جميلانا غير تيمياد انا فريمون لي روينيا يخربانيا يدقينا كن مازال كمان طراس نتمسكيدي وين يكتوبنا دقناوان ومزروي داغن ايا كينيا يفدريتي مي مالوروزمون عندها ايا كينيا افيك لو طون تنقرا كويس مزري ولا كاكي ان هيريتاج كريتيان كونتريرمون باغ اكزومبل مادن في مصر نا لبنان نا الاردن نا سوريا تيموريا كينيا العراق quand même, ils ont pu garder la ligne des chrétiens. Le christianisme il date vraiment depuis des siècles et des siècles, contrairement à Frek Nougafa, on a vraiment يروح مزون ينقر. حنا في السنة دي أكتوبر يعدان 2019 عطاس لي زيغليز يغلقوا ذابوا الجزائري. دي لوني ميدو سانت لي زيماج يري الحاله طاس لي زيغليز ذي خامن دونك سيرسين يسقسيين اي غير ريذات انت لي زيغليز كي لانديك مول في القبايل و يواشو يمون غلقنا لي زيغليزني دي 2019 فاشو نسبه sincèrement بين في سبوس فطاس في لا فاغنيا يتعدى لكن عندها يا يو اون سيتي ان كونتكست ان بو بارتيكولير عندها يا يو الا دو غلق تمسكيدي وين بين اذا خيس حسفن اطاس اي تو غاسا كان قارن بلي فوالا سو سون دي ليو كي نو ريبون با aux normes aux normes, bien que ces des lieux, ils ont servi pendant 20 à 25 ans. Alors, Iwasho et Aygar et Ikhtarn, après 20-25 ans, le moment où subitement, en plus qu'une vague, alors, on essaye يعني إمام زيان توجور كنا قلنا كن بيغلن اللامان بيغلن لهنا عندها même on préfère يعني de subir quelques pressions ولا نيلي تسبا الحوايج نديري يثمتي اكويت alors on est d'accord sur ce point عندها لهنا بلامان لا يقينا فين سنة ديال الحاجة ثمن زوز ماذا قلنا أطفال كان كيدير القانون هذا أخطر وقضى كويس يعني مكان عندها تمليلين دي مساحتين يمكن أذعبن دينا يتو ذا الحاجة يسحسن فين يسحسن في أطاس أبري يونس تسين داك واش بخامن أطاس نيخامن باسكو دانا ولاش تاغونيت اذا خيتو نفكن يمكن نبنو ليبرمون يمكن فوالا داكيا في لايوت نتمدين تاع صايب 50 60 بيرسون اي تو عندها نزمر فاسيلمون هكاكيا اون اوتوريزاسيون بور كونستروير لا سميتها بيرمي دو كونستروير لا بلان داميناجمون حوايج كاين كويس داغن ماشي غير دواس كاين زمرتي دناوي باين اذا خير مليح لابروف ساكيني نسيدي ايا كينيا يعرف مليح نديا يمسكيدي وين باسكو ونو في ولا ان تيران فابورابل اي فيها اطاس نطفت نجمع داخل الخامن سي با بور لو بليزير ناخر كاين عند القله الور كو
امذان تشكي راه يقبل تديانيت ثودرت نداكلاس يحوج دغنا تي براتيكي يحوج تي براتيكي اي بور براتيكي كاين لاقن فريمون دي ليو يمكن ادلين سي كونت il s'agit d'un lieu public il doit répondre aux normes parce que quand même on est conscient que زعما دار داويض 80 90 مدن dans un lieu qui ne répond pas à des normes d'un lieu public. Après, دعنا قد افوس المعاونه راح يتجن انبنوا لي ليو بوبليك نيا ود ملي نويت مثلا سماتين المسيحيين دون دي نورم اغلان يعني سيف اغلان سيكوريزي زرارة يعني من هالدركة في غبلنا فوقورن وزرارة دي كونوي اسكو تبع لي زافيراكي يعني مسيحيين يتسوى تبع نون جوستيس لي ثمورث الجزائر دين مان جينيرال نك سميثيغ لافير نيون وخشيشي اسمس كريم اي كوندانين دي وهران en 2011 مع 2012 50 بريزون فيرم باسكو تو سامبلومون ذا مسيحي لا لافير نيوث نتقشي مستغانم فوالا دونك ولاد نتساف لافير نسم قرث وسني وماشي في 2012 دا غني ولاد نتساف مع 2013 الا سليمان بوحفص ويسعاره طاسايا اسكو تبع من لي زافير امثيكي واسماثيلي نافير كاديون ذا مسيحي دونك poursuivant justice pour le fait qu'il soit ذا مسيحي اسكو تلاقي une organisation اسكو تمعاونم اسكو تعاونمتن bien sûr en tant qu'organisation en tant que parce que nous sommes des églises officielles vis-à-vis des autorités et tout alors bien sûr il est en fait poursuivi même par rapport à sa foi, mais par rapport à Hith, parce que c'est quoi, on a trouvé des évangiles, on a trouvé des bibles, il voulait distribuer et tout, alors qu'il y a des lois qui sont contre on essaye de par le biais des avocats et tout, pour protéger les Masséhiens à travers le territoire, parce que nous sommes, on est tous concernés. Bien que, oui, généralement, il y a eu des condamnations, soit et tout, mais toujours il finit des gens surtout les députés c'était quoi le même piège سنين voilà يروح ينغورك وتسير كاين في كيد الحاجه بغا تبارطاجي كيك شوز ناخر كاين وين كنيين سي زمان السلاح الوغ وين جوستومون درو قوالك كي ضراي كريم كي قلت تبع عندي وهران سي اكزاكتومون شوك سعدا يسعى الجار سدا جديد عرسه باتيموني الجار سي تانتيريسي شويه يفهم باللي يسعى ريليجيون نظن الناس كيد بهذه السنه دونك اسكو ذا مسيحي كيد بهذا غراف المسيح يفكاز ذا سيدي قدم الجار الناس يويث لا بوليس ديبوزي بلاس البلانت باسكو ذا مسيحي ولا بوليس ني يعجبني كلي تمثلتني لا بوليس ورتي ويثال وتدي ويا ميم با دابور لاش وتخدم اون افير وتدي ويا ميم با اسل دونك تدميث تي ويث ديريكتومون لا جوستيس تفلس 50 بريزون باسكو ذا مسيحي واش في غاسي الجوجني الناس اتصغر الدين سلم غتنضمض الناس تولي مسلم سينو غادي تندم سي كوم سي ياك ندني غيون لواندا ناد بلي سي كوم سي اون اوبسيون ça veut dire اساس ما الدين سلم كذا مسيحي اسكا تصغر ذا اسكا تصغر سعيد راك اتي سي غورسن سي اون اوبسيون فوالا سي سا سي باش يعني تمغاطن تيكوال القانون كونت مثلا خدمت دون ان ليو غاسك تشينيا ديالك تدخل ديانا داك تدخل في النظام
Mais tu dois rassurer des demandes d'agrément, mais خاطر مرات إلا تخدمني, tu n'es pas censé à défendre une religion, tu es censé à défendre une loi. En même temps, de voilà, حكمتنا كريم à l'époque نيا عندها تلحق بالحاجة وين تساوي directement, c'est comme si c'est de tendre un piège pour une personne عندها ومن بعد ça va y aller عندي تسدو أكني عندي تسدو c'est vraiment c'est quelque chose de نيا شغل برك مشطوحة عندها فوالا كي الخرب ليك الزنزار وما كراك الدنيا. Alors d'Einstein, ce sont Einstein parce que المساكين عايشين يا tourment et tout. Mais voilà, نقرا دائما sincèrement نتوصي باللي نكون vraiment لهنا. On n'est pas là pour toujours on n'est pas là pour vraiment déranger, mais on est là pour vivre notre foi. الإيمان داك لنا أثني باسكو اش يخدموا كاين نسوا قناعات سوا نشتاقينا اتصل عن نسوا قناعات سوا نشتاقينا سي كو كندنا سي با اون اوبسيون يديروا حيون باسكو يسا اون بلاص اللي بيان بلاسينا يسا ان بوفوار هذا كاين تبدل وذميس بوركو سي دي كونفيكسيون بروفوند عندها مثلا يعني داك نوع الحاجه سي كو ماشي لي جون كان يكتمل تيمغارين دي مغارن الخالات ديال القاسم ايتو انولد ذاك التوش اتوت يعني لي ترونش داجاكويت التوش لنا اما تصمتوث اما دار غاز سي كو سو سون دي كونفيكسيون ماشي سي با اون ترونش داج سي دي جون فوالا تامنن ابري بالك هادي نغور ايا كاين زعما دار تسد ثمغار ساكيلنا تمغارين 80 75 سنه قبل انت تشتاقينا زعما راه السنه تبدل إلا قصدت ما تبقى ما تكونش. Justement, بنايا عجبن بالك نظر ذي تظليثي مسيحيين اللي في القبائل تظلن قبايليت لأن ويد ما مدينان المسيحيين ذوين يقطعون دي قبايليت ذوي السنن أكن قارن سطروميت ويدي ميتريزين مليح ثقبايليت باسكو تمسلاين ذي ثودر تنسن ذي الدنيا تنسن اون بلوس تظلانيز. امك اسكو سيتي ان شوا على باز باش كنا تتظلم مستقبليت نغا اكيد لا سيزي نو ان فيت المسيحية باسكو الحاجة عندها ديجا لا بيبل ثيري قلسن elle est traduite dans plus de 2300 langues, y compris le Kabbal. Hein? Et l'évangile, en fait, il y a le Talmud il y a le Talmud, il y a le Sousleis, سترجميت غير ثلاث ندقلس وذانا فازاليت جينيرالمون كتثلثنا كويس جمعنا شاكا كاينه باغ اكزومبل يون لو كاين l'église تستخدم اللاتين comme une langue d'adoration. Mais après Médius Luther avec le protestantisme, et déjà la première des choses écrites de Luther, c'est qu'il avait traduit la Bible du latin bon, même à travers le texte original du grec et tout, à l'allemand. Et c'était la première traduction et ils étaient tous contre Einstein. Ils étaient tous contre Einstein. Du coup, à partir de Guimarna, Yoalen, la Bible, elle est traduite dans les langues du monde entier et les cultes, elle est faite dans les langues maternelles. Et dans nos youth, nous connaissons avec يعني تسمى ثقبيليث عندها ثقبيليث نون سولمون يعني توسخ من المسكيده تفكات يعني المسكيده ديجا لو مو يجي المسكيده اي تو مع الناس اللي المسكيده تفكات تقبيليث تفكات تقبيليث تقد شطس تقبيليث
وطاسني مسلاين تواخذ فريمون اكنيت مثل الحال وداين ميم اكاديميكمون لا نوي ذاك يستعرفن لكن فريمون تمسكيدا صرنا دي قبايليت لا بروف عندها ثيري قدسن لا بيبل سوا ترجم غير قبايليت اطاس نيمسلاين قبايليت فريمون اكسواس خدمت داخل المسكيده عندها وغالن سواس خدمن كثودرت ديال الناس لي مسيحيين وتساوي انت غير تمدي على لا سوسيتي صافي دير باللي تفكاد ان بلوس او نيفو لينغويستيك. حنا في غاد الزراغ اوفان اسكو تمنظ باللي ديال سواس سوا دي سورتو يتموت القبايل باش كدينا يتعاشم لين يتعاشر ديال سواس العباده كدمن كنطليض اكدمن اكنطليض دونك اكدمن دا مسيحي وكقدرن وتصعود زير وتصعود بلاصنيك اللي تموت في القبائل وتسيلي الليبر تعاشر ثودرت كني تزرت وتعاشر الدين نك وتبراتيكي سورتو وتصعود الدروا تصعود تخمم دي زيكليز وتمنظ العباد عينانيه كنقارن تمنظ ديال واسا اسير دائما الى قضيه مزيان فهموا ونزميرا ايا كداينين السلامه باينين سلامة كويس ودينا باللي كتمنط ذاك غورنا تقبيليتنا ميم سمورت عندها سا نوز اريف نتملي لي دي ريسبونسابل اي تو هي كاين ديجا يا ان بروغري دون سو سونس الا قاني لي ان بو اوبتيميست اي تو ومنا باللي فريمون سي اون كيستيون دو طون ديال الوقت كان شويه الوقت عندها إمدانا أقبل لا رياليتي باسكو سي اون رياليتي ونزمير لها أنا نرول فلاس لكنيا هي تغالا ذا مسيحية قبل ديانة المسيحية لا نويض عندها وتمنى راه بلي لا ربي لا نويض تمنى سي سون دي ديست سي دي زاغنوستيك اي تو لا ريشيس تاع كاع لا ريشيس تاع كاع اسمان كينيا اكبلا اكنطلع شدعنا تقول اي تقبل اكنلي اون كونتر بارتي ويا سي لو ريسبي ميتوال الى قلق اديو وكذا سيرميو ايا كاع مزيان في المرتاح حنا في زرا ليميسيون كي نسوي دولكا سون روتني دونك نهضرين لان بالك تسكتين وكيني ما تسكتينك ما تسكتين ويا لكن زراكا اللي تموت القبائل اللي مينوريتي دون لي كريتيان بالك فضان بالك ويكراك كرا زر ليسبوار هذه ديرن ثي لينسن وذي ديرن ثودرثنسن وذي ديرن دياننسن وكني لاق ذي ثلي بالك ذي لوتونومي ذي لانديبوندونس لا كابيلي ويا بالك زر ليسبوار ذي لا ريفولوسيون بوبولار كي اني ذا يكزمرن سولون بالك نيثني تبدل تمثال دي ثمورت الجزائر والجزائر تبدل باش كذا زميرنا ديال نيثني داني كذا ندير لي ودي ندير لين يمكن زر التمثال شيني صديري ايوزكا ايوزكا نكون عندنا اكن دوسات شويه تنقابل فما باسكو كي بيرسونيلمون تمسكي داك كيف اوني ابوليتيك ولاش تساتس ابري اكن دوسا شويه تما داك لا كاينه لو موفمون يدي حركن يعدا نوس كواسايا كينيا يقول دي شوز ومن بعد لي جون كي يخدم المومون صاري با اكسبتي لا ديفيرونس كينيا جو فوا كو pour savoir autre chose parce que le véritable mouvement pour moi il est au sein des caractères il est au sein de العباد اكويس عندها افدلا كينيا والصراجو غير كان تساون ماذا كيما وفد الغرا داخل كوالاغيو وفد الغرا داخل بخاميو وقبيل غرا يون اهيث اليديا مخالف في يديا on va engendrer une autre époque peut-être arayilina نتاقينا اكثر من تاقينا alors كاينه ادينا سي كو اين كنتبعوا فاش شويه يتدون ونكون انك سبق السن لا بيبل انك قدرت الحكوه من وين
قدرت عندها في تيديرم اي تو chaque fois on est appelé à vivre en harmonie les lois نتمرتني malgré واللي انت فريمون اهيت تنبغى اي تو مي le but principal c'est d'être vraiment ادناوي يثمتيني عندنا لكني ونكون اسير منا ايا كينيا ماذا قلت نبدل اين راه دياوينا كويس سورتو لي ليبرتي عندها المقدره المقدره من يكون الفن اشتكي سي لو بلوز امبورطون مي مو الزواره واش اشتكي دينا اهي لو شونجمون ديال سنت تشونجي بوك ما ممكن يتشونجي ورا فريمون لو فون دو فون. شو صعد اولا قالوا ثاني اوكي يقبايليين غي مزيان سو مثلا اكزمال فهمنا كاين نتمسلين كيديك دا شو صعد سنتيني ضسا دا شو هو مكثمني ضي لي نازكا بون كاينه فزواره باش اني نختمرت غاف سمحاس تنمرت غاف سواعينا كيليا وفان اني لي فريمون اد فكود ما كاينين لا ديفيرسيتي اد الفك ما كاينين عندها ان يقبل اكن لا كويغارانا عندها ارتقارا غطيقارا كل وادي قابل ربينس وحدس ماشي نكري حسب نقول تبيك نعرف نعرف شينا انا راي حسب كون كانيو ايتو الور دينير فريمون ما نبغى نضيف بزاف ما نبغى فريمون ندو اكن دون الجناس الى خدي زوارن ايتو هي كاينه سي بريمورديال كاين الحاجه اللي نسعى مازال ودينير يوث الحاجه الى قلت نقرا كنا كيديروا سور جينيرالمون اهبيته تبدل فوالا ايتو الى قد كومونسي غديكيا والكومونسي هذاك خامي اسكا ماذا قلنا نزرير يون تواشوتيو تبدل افريد ما تكنيتش ديران كاينين ماشي سورتو عين دقه لنا كاينين العباده ماذا قلنا قبل جو بونس دينا يبدا وبدل تيت حنا في ذريه كديني ثلمير ثم قرانت مي تقبل سي ذاك كارانا ثلمير ثم قرانت مي تقبل دير دي ليميسيون نا دي سيتنا لا بونغار دالجيري ثم قرانت مي تقبل دار دي يستقسينا تمني كيني بيرسونيلمون ثلويث تمني كل يوم ديال في منس وذي يعيش اكني زار تمثال وذي يعيش اكني تخمم وذي يعيش اكني يبغى دي ثمورثنا وكل يوم نقار توجور لو ريسبي دو لا ديفيرونس كي كل يوم هذا يقدر وايض وهذا يقدر لا ديفيرونس وايض دايما ونتمنى لكن تلمير ثنيك جيسبر ما تيتيكل ثم زواروث متنقاروث بلوتو جيسبر كذا انت دوطر ايميسيون دوطر ديبا الى في هذاك كرنا نوتامون او فان ادنا وياك العيب هذا ركاز نسلاوين كل يوم مغني الناس كل يوم بالعكس الدين الناس كل يوم امكيزار تمثال ونقيم تا كونسومبل يغرى لا لافونغار دالجيري ونهضر باسكو على الديبا على مسلاي على مس اكس موزك تايس موزك هكذاك تسلا يتسلط داشتي كان ري بدلنا تمثال داشتي كان ري جن تمثال هذا ايفولويد حنا في اداري ريسبونسابل ليغليز ادفونتيست ذي ثمورث الجزائر دينا حتى الميرث جاك لهنا ويدي غادي زار كان دينا حتى الميرث نون ثلام ذا الحنفيه دري تاكي تيكل تمزورث بالك كنهضر في سوجاكي سيرتينمون مازال دوطر ايميسيون هاد نوع لك في السوجي ما او في السوجي لا نيكس ديرونجين باسكو نوتامون دي الكونتكست تاكي ولا قرا الكومبليكسي لكن باللي باسكو زمرن بالك حنفيه ديالي داكور كاينين تاين جوستومون لو انا كاين ذاك تمرت القبائل كون واد قام دي تمرت القبائل جوستومون تا سارس نديني باللي دي تمرت القبائل ميم دي تمرت الجزائر سومثا لان العباد مخالفين وفيا هو كيف بداك الدونيت وفي مورا الدونيت كو كي مخدوميت ونزميرا كان اللي نتخمم كيف ونزميرا كان اللي نتيدير كيف ونزميرا كان اللي نسعيون الدين ونسعى لا العباد يسعى الدين لا العباد يسعينا لا ويد يسعى الدين نكونوا هناك دينا حنا في نيدرين مام ديت مسيحيه العباد ولا ورزرنا لك وسعنا يوثن لا ميم ليكتور لي تكست نتا مسيحيه
اي بي هذا شتا نورمالمون راني ضد لا فورسنا دونك اسكا ورسعنا لاش راه كومبلكسين او كونترير سي كيلك شوز كون دوا اسومي اي سي دي سوجي كون دوا ابوردي اوسي ودينا حتى المثل وين و ارتيكلت نظن لي زيميسيون اللي ديبانا ورجعون لهنا. البحر مالي ودد فينا يطيشها للفودايا الفوشي ما يفوت جرصاص أنا عباس شريف السن